السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. انا الحمد لله. اليوم في مطبخ ناعمة راح نديرو معجون تاع التشينا ولا مندارين القارص، نخلطو كامل زوج حبات ونديروهم في ال congélateur يتكونجلاو، ومن بعد نرابيوهم. يعني كي تجيب لك التشينا مولا بيتك اللي ماشي شابه ولا معجون صغيرة ولا، خبيها في ال congélateur، كل يوم خبي حبه ومن بعد ديري معجون لوليداتك. مع الموعد دخول المدرسي غدوه ان شاء الله، وليداتنا يصيبوا واش ياكلوا ولا يديروا في la tartine، يديروا une tartine هنايا بالمعجون خير من الكاطو ولا كاش حاجه. نديرو مع بعض الوصفة سهله، يعني ما فيهاش بزاف تعقيدات. اي امراة في البيت تاعها ولا عروسه جديدة تقدر ديرها. مكونات كيف كيف بسيطه، سكر والماء وتشينا ومندارين وقارص. ونبداو مع بعض الوصفة ونشوفوا كامل المقادير. عليكم، نبداو على بركة الله. نقول لكم هنايا المقادير. الا عندك كيلو تشينا ديري له 700 غرام تاع سكر. الا ما كانش عندك كيلو تشينا، ما عرفتيش كيفاش تقيسي، كاين بزاف نساء ما عندهمش الميزان، يعني ديري بالكيل. كي نديرو كيله هذه تاع تشينا وقارص ومندارين râpé، نديرو هكذايا سكر ناقص شوية لهنايا سكر، ونديرو كيله تاع ماء، نخلطوهم كامل كيف كيف ونديروهم يطيبوا بالعقل بالعقل. نبداو على بركة الله ونشوفوا الوصفة. اول حاجة نديروها هي نرابيو القارص. على بالكم بلي القارص راهو congelé، اللي ما تحملش دير طرشونه هكذا مع الاول برك يجي شوية واعر، ومن بعد ساهل. الا ما قدرتيش معليش جيبي طرشونه، شدي القارص بال papier ولا بالطرشونه ورابيه كامل. هاي الكتينه تاعي والقارص والمندارين، خلطت كلش. هاوليك القيس تاعي، هادي اللي نقيس بها انايا، وانتي كما تحبي قيسي. حبيتي عندك شوية ديري كاس، كل واحد والقيس تاعو. نديرها هنايا. نديرها هنايا كامل. de préférence ديري كوكوط، ديري قدره يعني خشينه باش طيبي المعجون، لازم قدره خشينه ولا قدره تاع نحاس. القدرة هذيك الحمراء، النحاس الاحمر هذاك اللي يديروا به المعجون. دوك نعمر هذه بالسكر، parce que المعجون لازم يحب كيما نقولوا قدره تكون خشينه مش رقيقه، sinon ما يجيش شباب تما بالخف يولي يغلي. mais قدره كي تكون خشينه يطيب غير في غرضه. هنا شوفي شحال درت السكر، ما عمرتهاش complet، خليت لها، شوفي خليت لها شوية. هاي ليك القيس تاعها، نعمرو هنايا الداخل. voilà، ونخلط كامل الخليط تاعي bien. تحبي ديري شوية la vanille، تحبي ديري شوية la vanille ديريه. انا درت حبه قارص congelé سكرفشتها هنايا، تما ما نسحقش la vanille، عندي القارص. voilà هنايا، ونعمر القيس تاعي troisième، يعني درت وحده تشينا ومندارين وقارص سكرفجه، عمرت كامل هذايا اللي نقيس به، ودرت السكر. ودركا ندير الماء، ندير قيس واحد ماء. حبيتي تجيك بزاف la sauce هنايا يعني في المعجون، زيدي شوية ماء. انا نحبو juste هكذايا. نخلطها مليح ونديرها فوق الفرنو. نديرو مع الاول à feu vif، ومن بعد نقصلو كامل ونبدا نحيلو في دوك الرغاوي اللي يطلعوا. هنايا تنحي هذا الصفوريه اللي طلع من فوق هذيك، parce que من بعد يجيك مر وكاش ما تصيبي كاش كيما نقولوا عظم تاع قارص ولا تاع لاخر، تنحيه غير بالعقل هكايا. voilà، وهنا نكون كملت معكم الوصفة تاعي تاع اليوم، هي معجون تاع تشينا مندارين وقارص سكرفجين، تكونجليهم ومن بعد تسكرفجيهم. وتزيري كيله بكيله كيله، يعني الفواكه تاوعك مسكرفجين، وكيله سكر وكيله ماء برك. السكر تنقصي غير شوية، يعني تنقصي نص على الكيله، ماشي نص، يعني شوية على الكيله. انا وريت لكم الوصفة bien comme il faut. نتمنى تعجبكم التدبيره تاعي تاع اليوم، ونتمنى لكم يعني عوده ميمونة للتلاميذ تاعنا واولادنا، وربي ان شاء الله ينجحهم ونشوفوهم في اعلى المراتب ان شاء الله.